عليك، يلا الله يعرضك السلامه، يلا. اش عمي، اش، شوف، هذا راه مستوى اخر، فهمتيني؟ والسيد الوزير شخصيا كيلح ما يحضر حتى شي حد من غير الناس ديال العائله، حتى حد. امي انا حد؟ انت اثنين، خرج عليا يلا. خويا. ما يمكنش. بزيزيره ولد امي. صافي صافي، الله يرضي على ولدي، والله الا كيعز عليا. شوف رابح، انا كنوصيك غادي تجلس واحد القنت، ما تدوي ما تكلم، رانا كنعرف لسانك حاجة حرقك. ما ندويش أنا. دير شي مصيبة مع الوزير. لا ما ندويش انا، حتى هذاك السؤال اللي غنطرح على الوزير انا عاجنو، انا كاتب ها هو. مع الوزير، ما موقفكم من حمى البولفافيه؟ هل انتم مع ام ضد، صح ام خطا؟ ضد ولا خطا؟ واش المصيبة كحلال؟ واش باغي تخلق لي مشاكل مع الوزير؟ مشيت تقول لي شنو هي الحمى البولفافيه؟ واش انت راك باغي دير لي شي مصيبة؟ سير تجلس، سير تجلس، سير تجلس هذا، سير تجلس. هذا راه غادي يفرشنا، غادي يفرشنا. لطفي الله يرضي على ولدي، غادي تمشي توجد المريشه ديالك وتجلس تسنى ملي يجي الوزير، هجم عليه، يلا.